اللي انا اول طفله يعني تشارك في رالي في ليبيا. ان شاء الله نكون يعني نقولوا احنا باب من البيبان ان شاء الله يتحلوا، خاطر فما برشا بنات مغرمه راهو ديجا كي سمعوا بيا جايه لهنا حسيت هكايا المنظم هو اللي قال لي راهم فما برشا بنات حبوا الفكره ويحبوا يشاركوا. ان شاء الله العام الجاي علاش لا نشاركوا مع بعضنا برشا بنات. احنا ديجا في تونس قليل، ان شاء الله يكونوا في ليبيا فما مشاركين علاش لا.